في حائل حين يلامس المطر أرضها يهدأ القلب وتطمئن الروح. غيوم تعانق السماء وقطرات تحكي حكاية خير وسكينة. هواء بارد نقي ورائحة الأرض بعد المطر تشهد أن للشتاء جمالا لا يوصف. هنا حائل، مطرها دعاء وهدوءها راحة وأجواؤها رسالة طمأنينة لكل قلب متعب. مطر حائل، رحمة تتنزل وسماء تفتح أبواب الدعاء. قطرات تغسل القلوب قبل الأرض وتهمس الحمد لله على هذا الجمال، والحمد لله على السكينة.